السي هشام، شباب المحمدية والوضعيه اللي كتعيشها حاليا. Voilà، غنحيد. حيد الكاسكيت. ونرد الكاسكيت ديال رجع لي. الكاسكيت ديال مدينة الرئيس المحمدية. عليوي. الجماعة ديال المحمدية. شوف، اي دعم ممكن نديرو حنا الجماعة راه حنا درناه، ولكن شي حاجة اخرى اللي مازال نقدروا نزيدو راه غنزيدوها. ولكن راه المشكل في الشباب هو نتوما، خصكم نتوما تجمعوا تمشيو تعاونوا فرقتكم، وهذا الشيء خابه راه ما شحال عيطنا لك السي هشام من مرة كنا لك عاون الشباب؟ خابه. شحال مرة؟ خابه. لا لا، شحال مرة عيطنا لك تقول لنا نتوما، يعني بحال خابه. كتوجه لينا حنا خابه. ال message. واحد السؤال. انت راك رئيس الجماعة السي هشام. واش المحمدية فيها غير هشام؟ اجي نسولك واحد السؤال. انت النهار الاول قبلتي انك تكون رئيس الشباب. Oui، ولكن قلتها لي، ولكن ملي قبلت عطيتك واحد الشرط. اشنو هو؟ هو انك قلتي فغادي توصل الوقيته اللي ما تلقاش العوان غادي تمشي. غنمشي بحالي. ولكن ما يمكنش انك لا، ولد مدينة وشبابي ولكن والاب ديالك شبابي وغتقول صافي هيدا. ولكن بلاتي، ها هو انت خوك شبابي وولد المدينه، ونهار كانت 10 المليون قلت لي لا، 10 المليون غادي نمشي لفرقة اخرى. هنا 10 ديالي. ديال الفرق اللي ما بين داك الثمن اللي عطاتو الشباب وفرقه اخرى. ما عمر الشباب عطاتو شي عرض. واش عمرك عطيتي شي عرض؟ وعطيتو لك كتاب. لا، ما عطيتيش لي انا، واش انا هو اللي الله يستر. هذه هذا ما كايناش. الله يعاونك. هذه ما كايناش.